بسم الله الرحمن الرحيم أو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم لو أنزلنا
هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا عالم الغيب والشهادة هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم لا إله إلا والله أكبر ولله
فسبح بحمد ربك